السلام. دي محطة بتاعة معالجة موية، محطة تحلية، محطة 5000، تكون مجموعة من الوحدات تنقي الموية في المناطق المالحة، يعني لو عندك مثلا بير مويتها مالحة أو منطقة فيها موية مالحة تتوفر فيها موية مالحة ممكن تركب ليها المكينة دي، تخفض ليك ملوحة لأكتر من الضعف أو ضعفين. تكون مجموعة دي مضخة تسحب الموية، ده فلتر بتاع تنقية، فلتر بتكون من حصى ورمل أحجام مختلفة المايكرون، ده فلتر برضو بتكون مجموعة من فلاتر كده بعداك بتجي في مضخة برضو واقفة بتاع الضغط، ده membrane filter برضو، ده drum أو باق أو جالون بيتكبى فيه ال RO، مادة كيميائية بتساعد في إنه الفلاتر دي تحافظ على نفسها وكده، تصب عن طريق المضخة دي، المضخة بتاعت حقن في الموية، يستفيد منها الناس في تخفيض الملوحة، المناطق المالحة، الآبار المالحة يستفيدوا منها كده. دي لوحة بتاعت تحكم، طبعا دي لوحة بتاعت تحكم الكهرباء بتتحكم بها في الماكينة. دي قياس للضغط، قياس للموية، توريك.